عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف العادة معكم حمزة الفضيلي. وقبل ما تشوفوا هاد لا فيديو عافاكم تابوناو في لاشين وبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش يستافدوا. والله الا كنجي من الخدمة وكنحاول اني نصاوب هاد لي فيديو باش تستافدوا، الله يسر الجميع ان شاء الله في امتحان ديال وزارة الجيز والنقل. بالنسبة للناس اللي محتاجين فورماسيون سواء في لي روت الفي ار تي بلانيفيكاسيون ولا اش اس او، عاد تواصلوا معايا في الارقام اللي كاينه في لا ديسكريبسيون. غنبداو بالسؤال الاول اللي هو quels sont les différents types de routes au Maroc et préciser leur gestionnaire. Donc بالنسبه les différents types de Maroc عندنا 4 ديال لي تيب. عندنا les routes nationales, les routes régionales et les routes provinciales، يعني الطرق الوطنية، الطرق الجهوية والطرق الإقليمية. شكون الجيستيونير ديالهم؟ هو وزارة التجهيز والنقل واللوجيستيك، ministère de transport, d'équipement et de la logistique. وعندنا لي روت اور كاتيجوري او لي روت نون كلاسي، هادو كتكلف فيهم اللي بناهم تتكلف بهم. كاينين الطرق القرويه كتكلف بهم الجماعات المحليه لي كوليكتيفيتي لوكال، وكاينين الطرق الفلاحيه اللي كتكلف بهم مينيستير داغريكولتور. وكاين ايضا في المغرب لي زوطوروت اللي تابعين للمسؤوليه ديال لا دي ام، لوطوروت دو ماروك، حتى هما داخلين في لي تيب دي روت. ندوزو الكيسيون الثانيه. Citer deux principales exigences qui prévalent à l'élaboration des normes routières. Donc, باش élaborer une norme routière خاصني ناخد بعين الاعتبار deux critères اللي هما أول حاجة la sécurité. d'accord، خاصها تكون la sécurité ديال مستعمل الطريق، خاصني نضمن ليه la sécurité ديالو، و لو كونفور الراحه ديالو. دونك عندي هاد لي دو كريتير اللي هما لو كونفور اي لا سيكوريتي. بيان سور لا بغيتي تزيد تالت راه حتى لا بروتيكسيون ديال لونفيرونمون، خاص ديك الطريق ما تاثرش بشكل كبير على البيئه. Définir les caractéristiques d'une route, c'est concevoir les trois éléments géométriques simples qui la composent. Décrire brièvement ces trois éléments. Les trois éléments essentiels de la route هو اول حاجه tracé en plan اللي كيبين لنا x و y ديال لا روت. الا بغينا نديرو ليه واحد التعريف سي لو كولوار دو لا روت، هو اللي تيكونوا فيه لي زالينيومون دروات زائد لي فيراج لي كور. عندنا لو بروفيل المقطع الطولي، لا كوب لونجيتودينال اللي كتبين لنا المسافات والارتفاعات. المسافات في لي روت كنسموهم ابسيس كيرفيليني ولي زالتيتود. من الاحسن ان في هاد لا كيسيون ترسموا لهم واحد الشكل. وعندنا لو بروفيل اون ترافير هو اللي كيبين لي عرض الطريق، وديجا حط واحد لا فيديو كنشرح فيه المكونات ديال بروفيل اون ترافير، لا شوسي، لي زاكوتمون، لي طالو، لي فوسي اتسيتيرا. دونك هادو هما لي تروا زيليمون. تراسي اون بلان سي لو كولوار دو لا روت، بروفيل اون لون سي لا كوب لونجيتودينال، اي بروفيل en travers المقطع العرضي la coupe transversale. Quatrième question. Précisez le rôle de déversement de la chaussée vers l'intérieur de la courbe dans les virages. نورمالمون الطريق في لالينيومون من تكون لا فيراج الاول كتسمى الينيومون دروات، كيكون فيها واحد دو فير صغيور 2.5 موان 2.5 على قبل الماء ديال الشتاء، باش لا جا الماء ديال الشتاء كيخرج من الطريق كيتسمى دو فير اون طوا على شكل قبه 2.5 موان 2.5. لا لاحظتوا في فيراجات، بعض الفيراجات كتكون فيهم الطريق مايله لجهه وحده، هذاك كيسمى ديفير. شنو الدور ديال الديفير؟ علاش لاحظتوا معايا في الفيراج ملي تندوزو البيرمي تيقول لك ملي تدخل الفيراج نقص من السرعه، الا جيتي بالسرعه ديالك بالدارجه ديالنا باش جاي باش طير غتقلب. علاش؟ كاين ما يسمى بلا فورس سونتريفوج. دونك الدور ديال لي ديفير هو كومبونسي لا فورس سونتريفوج، كيهرس لا فورس
سونتريفيج اللي كتحاول تخرجك من الطريق. هذيك لا فورس سونتريفيج كتحاول تقلبك تخرجك من الطريق. دونك فوالا كومبونسي لا فورس سونتريفيج هو الإجابة ديال السؤال رقم 4. Quelle est la courbe qui satisfait à la condition de variation continue du rayon de courbure utilisé dans les tracés routiers et qui s'intercale entre des alignements droites et de courbes circulaires. Voilà. كتكون عندي ان كورب سيركولير، كتكون عندي ان اليوم دروات. قبل ما ندخل الفيراج خاصني ندخل الفيراج شوي باش مستعمل الطريق يحس انه راه غادي داخل الفيراج اللي غيكون فيه الديفير اللي هضرنا عليه السؤال اللي قبل. هاد ليليمون اللي كيدخلني ما بين لالينيومون دروات والفيراج كيتسمى لو كلوتويد. اذا الاجابه ديال السؤال 5 هي لو كلوتويد. 6. L'étude de trafic est une donnée nécessaire aux réflexions sur le développement des infrastructures routières. Citez deux principales caractéristiques de la route qui en dépendent. D'accord. Donc, trafic مهم. Trafic هو le nombre des véhicules qui traversent la route pendant 24 heures et dans les deux sens. في المغرب تنخدموا بما يسمى TMGA, le trafic moyen journalier annuel. علاش؟ كنخدموا بان ترافيك موين معدل جورنالي، لان في النهار مع 8 الصباح الطوموبيلات اللي كيدوزو ماشي هما مع 12 النهار. مثلا الاوطوروت كازا الرباط ايضا او كور د لاني، مثلا بني بالليل كيدخلوا لي الفاكونسي بزاف في العطله، دونك يكون الترافيك ديالي كبير. اذا انا تناخذ الموين على العام وعلى النهار. لو ترافيك موين جورنالي انيل TMGA. لي دو كريتير دونك الترافيك اول حاجه غيعطينا على الطريق. لاحظتوا لوطوروت ديال كازا الرباط فيها 3 فوا. علاش؟ لانها كدي بزاف ديال لي فييكول. اذا لو نومبر دو ترافيك كيعطيني لا لارجور دو لا شوسي، و لو بوا او لا غرافيتي ديال لو ترافيك او لا لاغريسيفيتي يعني الكبوريه ديال دوك لي زونجين اللي كيدوزو كتعطيني ليبيسور دو لا روت. داكوغ. دونك هنا لي كاركتيرستيك اللي عطاهم لي الترافيك تعطيني l'épaisseur de la route, la largeur de la chaussée. Comment se fait la mesure des trafics sur le réseau routier؟ بغينا نحسبوا شحال عدد الطوموبيلات اللي كتزو في الطريق في لو ريزو روتي. كاينين جوج ميثود. بالنسبه للبروجيات الصغار كنديروا كونطاج مانيوال. كنجيبوا واحد كيريح في واحد مثلا في الدخله ديال الطريق تيبدا يحسب لينا شحال من طوموبيله دازت. وكاين كونطاج اوتوماتيك. Installer des appareils, généralement des câbles piézoélectriques. On installe des câbles piézoélectriques. بحال الرادار. الطوموبيله اللي دازت تيسكانيها تيحسب لك البوا ديالها لاغريسيفيتي ديالها. دونك هادشي بالنسبه للناس اللي قارين الترافيك راه غيفهموني على لاغريسيفيتي. لاغريسيفيتي هي كل طوموبيله كدوز من الطريق شنو هو الاداء اللي تتخلي في ديك الطريق. هذه هي لاغريسيفيتي. 8. Les études d'impact de grands projets routiers devient obligatoire pour prononcer l'acceptabilité environnementale. Citez au moins 2 impacts négatifs et positifs d'un projet routier. D'accord. Donc حنا عارفين ان ليتود دامباكت سور لونفيرونمون كاين واحد القانون ديالها مؤطر اللي هو القانون 1203. هذا القانون تيقول لك قبل ما تبدا اي مشروع ضروري خاصك تشد ما يسمى بالموافقه البيئيه، لاكسبتابيليتي انفيرونمونتال، اللي كتكون داخله فيها العماله، وزاره التجهيز، وزاره البيئه الى اخره. اذا لان الطريق عندها اثار ايجابيه واثار سلبيه. قال لك هو عطيني اثارين سلبيين. deux effets négatifs. Par exemple, il affecte la faune et la flore. تتأثر لي على الحيوانات وعلى الجماد ديال ديك المنطقة. كيفاش؟ ملي كدوز مثلا الطريق راه كتقسم لي الارض ديال واحد الشخص من هنا ومن هنا، كتدمر لنا الفلاحة. دونك هنا il affecte l'agriculture. حاجة أخرى لا بوليسيون. ملي كيبداو يدوزو الطوموبيلات والدخان، دونك لا بوليسيون دو لير. هما دوز ايفي. عطاني دابا دوز ايفي بوزيتيف. لي زيفي مثلا حتى نزيدو شي حاجه في لي نيجاتيف، مثلا لو ديفلوبمون ايكونوميك كيف ما قلت في الفيديو القديم. مثلا لوطوروت ملي كدوز كتهرس لي كوليكتيفيتي لوكال، دوك المدن الصغيورين كتهرسهم بحال شيشاوه بنقرير هرساتهم لوطوروت. ممكن نعطيهم هاد الامثله. و دو زيفي بوزيتيف مثلا كدير لو ديزونكلافمون دو لا بوبولاسيون، فك العزله. لو